النيل النجاشي من منبعه من منبعه ما زعلناش بقى فما بيجي يعمل المقدمه دي جمل تخص حركه الميه وحركه الشراع فالعايم ومش عارف والحاجات دي مشاهد مشاهد اللي بالنهاية كلها مشاهد للمناطق المختلفة كأن المية جاية من بعيد قوي وبتخش كده وتخش كده وتحود حتى تلاقي نهر النيل مش عادل كده خط مستقيم دي ري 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 بتقابله التضاريس ويمشي مش عارف الجند الاول يمشي في وسط التضاريس بتاعت الطبيعه وبعدين يجي يقول النيل من بعيد لقريب جاي من هناك وبعدين يبتدي يتغزل فيه حلو اسمر بوم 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 البيتسيكادو دي علشان برضو ده ميه ميه عجب لونه ذهب ومرمر بوم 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 ذهب ومرمر اهو كانه احجار كريمه كانه بتاع وبعدين في حتت بقى ايوه وبعدين يجي المراكبية زمان أرغوله كان أرغوله في إيده أرغوله في إيده أرغوله في إيده كأن أرغول فعلا ممسوك وبعدين سبح لسيد حياة وبعدين هيلة هوب هيلة دي الحركة الطبيعية بتاعة المراكبية زمان هيلة هوب بهيلة كأنهم بيشدوا بالظبط الواحد لما بيسمعها بيتخيل هو على مشيك شمرين بالظبط كأنه صور لك الحركة الحركة بتاعة المراكبية اللي على شط النيل بيعملوا كده فعلا هيلة هوب بهيلة فالراجل الحته دي صور لك المشاهد كلها بتاعه النيل من اول نجاشي لغايه المصب صوروا فعلا طبعا هو ممكن يكون في حاجات تانية ما نعرفهاش انا ما دخلتش جوه قلبه اشوف هو انا دخلتش جوه خياله لكن هو هو ده معاه موزه وعايز يروح في حته مين هو اللي حصل مش انا يا ريت عايز الفلوكه وبتاع يا ريت عايز فلوكه وبتاع يتفسح على الميه ايوه جت الفلوكه والملاح كمان موزه بنت غرامي في فلوكه بنت غرامي في فلوكه قالت له غرامي في فلوكه يعني نفسي اركب فلوكه ساعه نزها على الميه نفسي اركب فلوكه قالت له كده قالت غرامي نفسي في فلوكه مش نفسي غرامي وبعدين اول ما بيقول الحوار شاف على البعد المرحبا بكم شوف الحوار بتاع المراكبي وده مرحبتي انتي ستنا وانت سيدنا دي ستنا وانت سيدنا يلا بقى هيلا هوبي مش معقول يكون عبد الوهاب لحنها على سبيل برضه ايه مجرد الزخارف كده ولا ايه لا هوب كمان بتاخده من ما لسه هقول هي من بحاره اسكندريه ايه هتغني ممكن هتغني خلاص لا نقسم تقسيمه كده هو خلص الكوم احنا قلنا كده المقدمه اهلا يا ميسه Thank you.
Thank you.
يسبح لسيده أرجوله في إيده يسبح لسيده حياة بلادنا حياة بلادنا بلادنا يا رب بزيد كمل القصة.